عم صدق اللي عملتيه. أنا كم مرة قلت لك لا تتصرفي شي من راسك. لسه ما صار شي. بدي أطلب منك طلب صغير بس رح يصير. شبك منار؟ انت شو عم تقولي؟ دورت علي ولقتني. وشو صار؟ وشو برأيك ممكن يصير؟ امرأة. لأني بحبك ساويت كل هالشي. يومياً 6:45 المساء على MTV.